اخوان، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كيف العادة جبنا لكم هموس من عند مواليهم، بلا سمسار بلا وسيط. تبعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر، ان شاء الله غادي تلقاو داكشي اللي بغيتو. المهم الاخوان، اليوم جبنا لكم هموس كيبداو من 20 مليون. اللي ما مشتركش في القناة يشترك، راه كل نهار كنحطوا فيديو جديد وكل نهار كنحطوا هموس جداد. اشترك باش تكون انت من السباقين اللي غادي توصلوا بالجديد. المهم الاخوان، نبداو باول هوته. هذا واحد استوديو معروض للبيع، كاين في مدينة مراكش، كيتباع ب20 مليون. المساحة ديالو 40 متر مربع، فيه بيت، صالون، حمام ومطبخ، جا في الطابق الأول. هادو هما الصور ديالو كيف ما كتشوفوا معنا الإخوان. بالنسبة الرقم ديال التليفون 06 77 17 77 92، وهذا الرقم 06 77 17 77 92. المهم الاخوان، هذا هما النمرة ديال صاحب الاستوديو، اللي مهتم يتواصل به. بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على الكرا، كملوا معنا الفيديو حتى للتالي، راه كاينين شقق للكرا. هاد الشقة كاينة في مدينة الصخيرات، كتباع ب 24 مليون. المساحة ديالها 50 متر مربع، فيها جوج بيوت، صالون، حمام ومطبخ. الشقة جات في الطابق الثالث. بالنسبة الرقم ديال مواليها 06 64 41 86 63، وهذا الرقم 06 64 41 86 63. المهم الاخوان، هادو هما الصور ديال الشقة كيف ما كتشوفوا معنا. الاخوان اللي عندو شي شقة، دار، فيلا، ارض، ضيعة، فيرما، اي حاجة كتعلق بالعقارات، صور وصيفط لنا، حنا ان شاء الله غادي ندوزوها في القناة. الرقم ديال القناة هو 07 11 21 99 91، وهذا الرقم 07 11 21 99 91. المهم الاخوان، هاد الشقة كاينة في قنيطرة ولاد وجيه، كتباع ب 32 مليون ونصف. المساحة ديالها 48 متر مربع، فيها جوج بيوت، صالون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام ومطبخ. الشقة جات في الطابق الثاني. بالنسبة الرقم ديال مواليها 06 44 82 21 31، وهذا الرقم 06 44 82 21 31. المهم الاخوان، هادو هما الصور ديال الشقة كيف ما كتشوفوا معنا. لي شقة زوينة تبارك الله، شقة مصلوحة. اما l'appartement الموالية، هاد الشقة كاينة في مدينة تطوان، كتباع ب60 مليون. المساحة ديالها 69 متر مربع. الرسوم الشهرية ديال ال syndic 100 درهم. فيها ثلاثة البيوت، صالون، حمام ومطبخ. الشقة جات في الطابق الرابع. بالنسبة الرقم ديال مواليها 06 65 33 28 98، وهذا الرقم 06 65 33 28 98. المهم الاخوان، انتم كيف ما كتشوفوا معنا، هادو هما الصور ديال الشقة. يعني الشقة تبارك الله زوينة، شقة مصلوحة، اللهم بارك، ونقية. انتم كما كتشوفوا معنا كلشي قدامكم. المهم الاخوان، دوزو الشقة الموالية. هاد الشقة الاخوان كاينة في سيدي رحال، كتباع ب 69 مليون. المساحة ديالها 56 متر مربع، فيها جوج بيوت، صالون، حمام ومطبخ. الشقة جات في الطابق الثاني. بالنسبة الرقم ديال مواليها 06 02 54 27 54، وهذا الرقم 06 02 54 27 54. هادو هما الصور ديال الشقة الإخوان كيف ما كتشوفوا معنا. L'appartement الموالية هذا دوبليكس الاخوان، يعني ما مصورينوش لينا من الداخل، مصورينو غير من برا. نتوما كيف ما كتشوفوا معنا الاخوان، اللي مهتم يتواصل معاهم، راه يلوحوا لهم التصاور ديال الدوبليكس. كاين في مدينة تمسنا، كيتباع ب57 مليون. المساحة ديالو 114 متر مربع، فيه جوج بيوت، صالون، حمام ومطبخ. بالنسبة الرقم ديال مولاه 06 61 18 03 51، وهذا الرقم 06 61 18 03 51. هذا هو الرقم ديال مولاه الإخوان، اللي مهتم يتواصل معاهم. L'appartement الموالية هذه الإخوان كاينة في مدينة مراكش، كتباع ب45 مليون. المساحة ديالها 62 متر مربع، فيها جوج بيوت، صالون، حمام ومطبخ، جوج حمامات ومطبخ. جات في الطابق الرابع. بالنسبة للرقم ديال مواليها 0661974556، وهذا الرقم 0661974556. المهم الاخوان، هادو هما الصور ديال الشقة كيف ما كتشوفوا معنا، يعني شقه زوينة تبارك الله ومصلوحه مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا معنا الواجهة ديالها. هاد الشقة الاخوان راه فايت لينا دوزنا، باقا ما تباعتش. L'appartement المواليه، هذا الاخوان واحد ستوديو للكراء كاين في مدينة قنيطره معموره، كيتكرا ب 2500 درهم تسبيق شهر. المساحة ديالو 50 متر مربع، في بيت، صالون، حمام ومطبخ. استوديو جا في الطابق الثاني. بالنسبة للرقم ديال مواليه 0677866478، وهذا الرقم 0677866478. هانتوما يا اخوان كيف ما كتشوفوا معنا الاستوديو كداير، استوديو مصلوح تبارك الله، استوديو نقي، شوف مشمش وضاوي كيف ما كتشوفوا معنا للكوزينه، يعني شي حاجة نقية تبارك الله. L'appartement الموالية هذه الاخوان كاينه في مدينة الدار البيضاء، حي الازدهار البرنوسي، كتكرا ب 1600 درهم، المساحة ديالها 45 متر مربع، فيها بيت، صالون، حمام ومطبخ. الشقة جات في الطابق السفلي. بالنسبة للرقم ديال مواليها 0665921815، وهذا الرقم 0665921815. انتم الاخوان كيف ما كتشوفوا معنا كلشي قدام عينيكم، هادو هما الصور ديال الشقة الاخوان، يعني الشقة داويه تبارك الله، مشمشه مصلوحه مزيان، الشقة نقية اللهم بارك. هادو هما الصور ديالها اللي شفتوا معنا. المهم الاخوان، l'appartement الموالية هذا الاخوان كاينه في بوسكوره، ال centre ville ديال بوسكوره، كاينه في ديار الاندلس، كتكرا ب 2000 درهم تسبيق شهر، المساحة ديالها 66 متر مربع، فيها جوج بيوت، صالون، حمام ومطبخ. الشقة جات في الطابق الثالث. بالنسبة للرقم ديال مواليها 0679129994، وهذا الرقم 0679129994. المهم الاخوان، الشقة ما مصوريناش لينا من الداخل، يعني حاطين لنا غير الصورة من برا، يعني كيبينوا لينا غير الشارع اللي جات فيه. اللي بغاة مهتم وباغي يكري فيه بسكوره راه يتواصل معاهم، راه يلوحوا ليه المزيد من الصور والمزيد من المعلومات، ولا من الاحسن سير تشوف، يعني كنت مهتم سير شوف. ندوزو للشقه الموالية، هذه كاينه في مدينة طنجه، كتكرا ب 2500 درهم تسبيق شهر، الرسوم الشهرية ديال ال syndic 100 درهم، المساحة ديالها 60 متر مربع، فيها جوج بيوت، صالون، حمام ومطبخ، جات في الطابق الثاني. بالنسبة للرقم ديال مواليها 0660935093، وهذا الرقم 0660935093. المهم الاخوان، انتم كيف ما كتشوفوا معنا هادو هما الصور ديال الشقة، يعني كنجيبو لكم شي حاجة في المستوى الاخوان، يعني شي حاجة مصلوحة تبارك الله ونقية اللهم بارك. L'appartement الموالية هذه الاخوان كاينة في مدينة تمارة، حي الاندلس، كتكرا ب 2500 درهم، المساحة ديالها تسبيق شهر، الرسوم الشهرية ديال ال syndic 100 درهم، المساحة ديالها 80 متر مربع، فيها جوج بيوت، صالون، جوج حمامات ومطبخ. الشقة جات في الطابق الثاني. بالنسبة للرقم ديال مواليها 0775852129، وهذا الرقم 0775852129. هادو هما الصور ديال الشقة الإخوان كيف ما كتشوفوا معنا، يعني الشقة تبارك الله في المستوى، نقية تبارك الله، فالكوزينة فيها ال balcon. هانتوما كيف ما كتشوفوا معنا الشقة داوية ومصلوحة اللهم بارك. هادو هما الصور ديالها الإخوان كيف ما كتشوفوا معنا. الإخوان اللي عندو شي شقة، دار، فيلا، أرض، ضيعة، فيرما، أي حاجة كتعلق بالعقارات، صور مزيان وصيفط لنا في الواتساب، حنا إن شاء الله غادي ندوزوها في القناة. الرقم ديال القناة هو 0711219991، وهذا الرقم 0711219991. المهم الإخوان، هذا هو الرقم ديال القناة. احتاجتي أي حاجة مرحبا وألف مرحبا، باغي تكري، باغي تبيع، باغي تشري، تواصل معنا في الواتساب، إن شاء الله نقضيو معاك الغرض بكل فرح، ما كاينش مشكل. المهم الاخوان، اللي ما مشاركش في القناة يشترك، راه كل نهار كنحطوا فيديو جديد وكل نهار كنحطوا هموز جداد. اشترك في القناة باش تكون من الاولين اللي غادي توصلوا بالهموز اللي كنحطوا كل يوم. وما تنساش تفاعل مع الفيديوهات، خلينا like، خلينا commentaire زوين بحال وجهك. يعني تفاعل معنا في حاله ما لقيتيش داكشي اللي بغيتي في الفيديو، خلينا commentaire، حنا ان شاء الله غادي نجاوبوك وغنقلبوا معاك حتى تلقى. المهم الاخوان، تفاعلوا معنا راه بالتفاعل ديالكم باش كنزيدو كل نهار نقلبوا على الجديد. وما تنساوش كل نهار كونوا في الموعد مع 10 ديال الصباح، كل نهار فيديو.